عليكم، حياكم الله اخوان الكل والجميع. حيا الله اخوي الغالي علي صياح. حياك الله علي غالب. طبعا هاي الشعلة طير الزاوي، طبعا طيره ممدوحه وعليها مدح طيب. والطير بالسامك، وذاك اليوم اخوي ابو حيدر مدح عليه مدح طيب كلش، حتى حاكيه الزاوي عليه قال ما بيعها، وقلت له بدي اذبها على جبل حمريني، هذا زاوي موجود يمي. طيرة كملت بيض على اساس اخذها من زاوي، وهسه جا علي غالب واحنا قاعدين ما بعد شافها على جبل حمرين، انا احطها اشتراها هسه من عنده ب4 ملايين. طبعا الطيرة منك واصلة الله. 4، وواصله 3 على ميثم دريق، و4 على عماد الصالح. والله 2.25 مليون. والله 2.25 ما باعها، ويستاهل اخونا على الغالب، ان شاء الله يشوف خيره. والنعم منك. ابو حيدر شايفه بالسامت خلي يسوي لك. وهذا اخونا الغالي ابو حويدر، حياك الله ابو حيدر. والله هي اصلك تستاهل علي غالب. والنعم الله منك. يوفقك بهاي النثيه. والنعم منك ابو بالنسبة حيدر. لابو سجاد انا شفتها بشرجي طيب كروس، وشفتها بشمال. زين، شفتها شوفها طيبة كلش، ومدحتها لعلي صياح، زين، وعلي صياح راد يركبها على جبل حمرين. هاي الطيرة قدام عيوني دفع بيها عماد الصالحي 4. ميثم دريخ دفع بيها 3. والنعم منك ابو ابو حيدر. سجاد يعني كان ما له خاطر يبيعها. ولهالساعه يعني ما له خاطر يبيع الطيرة. بس انت بعد واحنا وناثر على ابو سجاد. والنعم من ابو سجاد وقدرنا شفت الرجال. شوفات طيبة كلش. انا صار لي منك أبو حيدر. 35 30 سنة بالهوايه. هاي الطيرة تجيب لوت ما شفته عيني. والنعم منك ابو لوتها حيدر. من تقلب ما يبين، كله على البطيء. تنوع باللوت. والنعم زين؟ منك ابو حيدر. نظيفة، طب قري، محامها طيب، يعني نثيه اصلية. والنعم منك ابو حيدر. النثايه ما تتعصب. علي غالب. الله يوفقك بيها. والنعم ابو منك. حيدر، علي غالب هاي النثيه اشتراها احمد اسمعي، ورجال ساوم عليها ابو مصطفى، ابو زهراء مصطفى، واخونا زاوي، واشتروها منه. لها تصوير طيب. طايره بهوا طيب. اي، طايره بهوا. تصويرها طيب. هاي والنعم وين؟ منك علي. بالتنومه. بالتنومه. اشتراها احمد اسمعي وباعها لاخونا زاوي، ان شاء الله شوف خيرك توفق فيه. مشكور. أنا بالنسبة مشكور لأبو علاوي. حسن أقول مشكور. التصوير ظالمهم. والنعم منك ابو يعني حيدر. صح ادت وهذا. بس شوف العين احسن من والنعم منك ابو حويدر، مشكور. الله يوفق الطرف. مشكور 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 ابو اللول، مشكور ابو سجاد خويا، مشكور. يشوفك خير. رحم الله والديك. والنعم منك ابو الجيد، مشكور اخوي، مشكور اخوي الغالي علاوي. حبيبي.